ازيكم يا بلو؟ رجعنا لكم بتحدي جديد جدا. طبعا معانا سين بيلعب معانا ابو فيديوهات يوتيوب. طبعا انا بلعب معاكم ماينكرافت من روبلوكس وهو معايا. انت فين؟ انت في التلج. استنى جايلك. بص شكلي، اوريك شكلي. اوريك شكلي. لا الشكل ده. بص، عايز تختار شكل بيجيب حاجه من الصيدليه. بص استنى اوريك حاجه. ده شكلي، رايك؟ استنى اوريك. ايه ده؟ رايك في الشكل بتاعي ده؟ ده شكلي الشخص ده. عايزة اجيب شخص. ايه؟ استنى هات نقي شخصيه من دول. اخترت ايه؟ اخترت ده. ما ينفعش تختار زيي. ايوه ده الازرق ده. اختار حد تاني. ده؟ اختار حد تاني. نقي واحد تبقى اخويا. يلا بينا. هشيل البتاع عايز ده. يلا بينا. ماشي. بس ده مش شخصيتك، ده شخصية واحد تاني. يلا يا جماعة بنلعب. انت فينك؟ في التلج صح؟ شفتك. نط كده، نط. استنى اشوف البتاع دي. نط كده، نط. انا اهو. بص لي كده. انت ايوه انا اهو. ازيك؟ ايه ده؟ انا اسمي عامل ايه؟ كويس. انا عارفك اقوى من. اقتل الراجل الاصفر ده. تقتلني؟ مين بيقتلني؟ يا اسطى حد بيقتلنا. نقتل منين؟ كده وتتك عليهم. بيموتوني. بتموتني انت كمان ولا انت فين؟ انا جايلك. تعال ورايا انا اهو. شايفني؟ يلا تعالى ورايا. يلا يا جماعه احنا بنمشي نروح للتلج. احنا في التلج اصلا. كسر شويه حاجات عشان تبني بيت. تعالى كسر معايا شجره. تعالى من على الشجره. اكسر ازاي؟ ايه؟ تتك عليهم. منين؟ اتك عليهم صنع. الاشجار. اتك عليهم جامد. افضل خليك دايس اهي. تتكسر معاك. يلا يا جماعه انا هكسر ده. ها فتح دلوقتي. انا عايز ابني بيت. مين بيموتني؟ يا اسطى الحقني، في حد بيموتني. انت فين؟ خلاص ماشي. خاف مني. انا جنبك. انت رايح فين؟ انت بتمشي من جنبي. انا اهو. ارجع. انا اهو. انت رايح فين؟ اهو انا هنا. انا عند الشجر. انا اهو. انط لك. كسر عشان تبني بيت. مش عايز تبني بيت؟ كسر يا بوش صغنن. كسر يا بوش صغنن. خلص. خد، عايز اجمع كتير. يلا بينا. كسر يا ياسر. عايزين نبني بيت يا ياسر. كسر يا بوش صغنن. كسر معايا. انت بتكسر. انت ما كسرتش ولا واحده. انت بتكسر من ده. من رمل. عايز اقتل. مين ده؟ تعرفه؟ فين بيموتك؟ لا ولا بموت. ده بيموتك. ضربني اهو بيجري مني. ولا ده لذينه. لا ايه؟ لذينه لعيب هرب. خاف مننا عشان احنا رجاله وهو نسوان. خير عشان عايزة اضربه. جعان يا اسطى. هموت الخروف. هموت الخروف ده. موت الخروف ده معايا. النور بيطفي. انا هو. انت فين؟ انا نطت لك. ها شفتك شايفك. شفتك. ايوه. يلا فين الخروف؟ الخروف. تعالى معاك. بكسر. اخدت 10 من الخشب. يلا بقى. انت فين؟ بتكسر يا ياسر. معايا وقت. ماشي. انا عبني بيت. انا اهو. انا نط لك. استنى اهو. بنط. ايه ده؟ في حاجة فينك؟
انا بنط، مش شايفك، بنط لك. ها اهو بنط. فين؟ ما انا نط، انا عند الشجر. شفتك. طب خلاص ماشي لا خش. عمال يجي وراك. اشوف. انت شفتني ايه راجل؟ لا ايوه انت اهو. ايوه ايوه. استنى. اسمع. حلو، في حد اتفجر. هاي فاضلني دمين واموت. الحق. اوعى تموت، اجري اجري منهم، ما تخليش حد يضربك. انا ممكن نعمل بيت عشان ايه؟ ماشي، وانا كمان اعمل بيت. بعمل. وانا بعمل. عايز تدخل بيتي خش، بس انا لسه ما عملتوش. خليك تخش. يلا كسر يا شيخ، سهلة جدا تتكسر على طول. يلا بقى كسري. هعمل البيت يا اسطى. حد بيموتني يا اسطى، انا جعان 2. وانت جعان قد ايه؟ انا جعان اكتر منك. هو ده ايه ده؟ ها؟ ايه ده اكل. فين؟ ده اكل. لا يا اوعى تاكله. اكله ازاي؟ خلاص. عايز اصنع ده 4 خشب. عايز اصنع خشب من ده شجرة واحدة. انا بصنع حاجة بس محدش يخش بيتي دلوقتي. انا البيت. انا شفتك. شفتني؟ ماشي تعالى. استنى. خليك واقف. انا شفتك. ماشي خلاص، انت شفت ملك يعني. شوفك معانا لو عجبكم الفيديو تعملوا كل شير وكل حاجة. يلا سلام.